إليكم أبرز العناوين. كيليان مبابي يتدخل شخصيا لحسم صفقة الموسم الكبرى لريال مدريد. كروس يطلق تصريحات نارية وجارحة عقب توديع ألمانيا للمونديال. طعنة في الدار برسالة تحريضية تطالب بطرد فينيسيوس جونيور فورا. ضربة موجعة للمدرب أنشيلوتي بعد خروج نجم البرازيل مصابا. مانشستر سيتي يقتحم الصراع المشتعل لخطف هدف ريال مدريد التعاقدي. مركزان يحيران لويس دي لافوينتي قبل مواجهة النمسا الحاسمة. ولكن قبل التفاصيل صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إلى التفاصيل. نفجر معكم اليوم الأكثر المفاجآت المذوية من قلب بطولة كأس العالم، حيث تحول النجم الفرنسي كيليان مبابي إلى مهندس صفقات النادي الملكي خلف الكواليس. كشفت تقارير صحفية موثوقة من شبكة كورة الرياضية أن كيليان مبابي بدأ في التدخل المباشر لإقناع زميله السابق في باريس سان جيرمان النجم المغربي الدولي أشرف حكيمي برفض كافة عروض التجديد والانتظار للانتقال لريال مدريد في صفقة الموسم الكبرى. مبابي استغل تواجده مع حكيمي في المونديال ليعقد معه جلسات سرية مكثفة لشرح قوة المشروع الرياضي الجديد تحت قيادة المدرب البرتغالي جوزيه مورينيو، مؤكدا له أن مركز الظهير الأيمن في ريال مدريد ينتظره ليكون الشريك المثالي له في الجبهة اليمنى الفتاكة. إدارة ريال مدريد متمسكة للغاية بهذه الصفقة الصعبة، وترى في تحركات مبابي الدبلوماسية وسيلة ضغط قانونية قوية لكسر صمود إدارة نادي ناصر الخليفي وإجبارها على فتح باب المفاوضات لتجنب خسارة المدافع المغربي مجانا عند نهاية عقده. أنا أرى أن تدخل كيليان مبابي لإقناع أشرف حكيمي بوضوح يوضح مدى ولائه وشعوره بالمسؤولية كقائد مستقبلي للمشروع الرياضي في ريال مدريد. حكيمي هو الخيار المثالي، واستخدام مبابي كورقة ضغط تكتيكية سيسهل إتمام هذه الصفقة المعقدة تكتيكيا واقتصاديا بشكل كبير. ننتقل إلى الغضب المونديالي العارم والصادم الذي فجره المايسترو المعتزل توني كروس. وفقا لما أوردته منصة وين الرياضية، أطلق أسطورة ألمانيا وريال مدريد توني كروس تصريحات نارية وجارحة للغاية عقب توديع الماكينات الألمانية لمنافسة كأس العالم من الدور الأول. كروس فتح النار على المنظومة الإدارية والفنية للمنتخب، مشيرا إلى أن غياب الشغف وانعدام الروح القتالية والاعتماد على الأسماء دون الجاهزية البدنية الحقيقية هي الأسباب الرئيسية وراء هذه الكارثة الكروية. الأسطورة الألماني أكد بكلمات قاسية أن الجيل الحالي يحتاج إلى صدمة كهربائية حقيقية وإعادة نظر في طريقة تكوين اللاعبين الشباب، معبرا عن حزنه الشديد لرؤية منتخب بلاده ينهار في المحافل الدولية الكبرى بهذا الشكل المهين. وهي التصريحات التي أثارت ضجة إعلامية واسعة النطاق في الصحف العالمية اليوم. في رأيي الشخصي تصريحات توني كروس هي التشخيص الدقيق والواقعي لمرض الكرة الألمانية الحالي. كروس يتحدث دائما بعضلات عقله دون نفاق، وكلامه الجارح يوضح الفارق بين عقلية الانتصارات الصارمة التي عاشها في ريال مدريد وبين الترهل الفني الذي يعيشه معسكر الماكينات الألمانية الآن. بحسب تقارير إسبانية سربتها منصة وين الرياضية، تم الكشف عن رسالة تحريضية سرية ومثيرة للجدل داخل أروقة مكاتب الفالدبيباس تطالب بيريز بضرورة طرد فينيسيوس جونيور والتخلص منه في الصيف الحالي. الرسالة التحريضية استندت إلى حجة تزايد المشاكل والأزمات الإعلامية حول اللاعب فوق أرضية الميدان وتشتته المستمر بالملفات الخارجية، زاعمة أن خروجه سيمنح الفريق هدوءا إعلاميا تفتقده غرفة الملابس. هذه الرسالة شكلت بصدمة حقيقية للاعب المقرب جدا من الرئيس، واعتبرتها التقارير الإسبانية محاولة خبيثة وممنهجة من أطراف داخلية وخارجية لزعزعة استقرار الساحل البرازيلي، والذي يمر بأفضل فتراته الفنية التاريخية في بطولة كأس العالم 2026 الحالية برفقة منتخب السامبا. أعتقد أن هذه الرسالة التحريضية ضد فينيسيوس جونيور هي مجرد حملة مسمومة ومثيرة للشفقة يقف وراءها أعداء النجاح المدريدي. فينيسيوس جونيور هو النجم الحاسم والأول للفريق، والحديث عن طرده من أجل الهدوء الإعلامي هو غباء تكتيكي مطلق لن يقع فيه رئيس محنك ومجرب مثل فلورنتينو بيريز أبدا. وفي سياق الصراع المشتعل على الجواهر الشابة في الميركاتو الأوروبي، تلقى ريال مدريد ضربة قوية ومباغتة من الدوري الإنجليزي. فبحسب ما أكدته تقارير صحفية، اقتحم نادي مانشستر سيتي الإنجليزي بقيادة المدرب الجديد
بخطف خدمات النجم الإسباني الشاب غافي غيرا لاعب وسط نادي فالنسيا، والذي يعتبر الهدف التعاقدي الأبرز لريال مدريد لتعويض رحيل داني سيبايوس وتهميش أردا جولير. مانشستر سيتي تحرك بقوة لتعويض فشل صفقته السابقة، وقدم عرضا ماليا يتجاوز 50 مليون يورو لإغراء إدارة فالنسيا وتسهيل عملية نقله لملعب الاتحاد. هذا الدخول المفاجئ أربك خطط الإدارة الرياضية في مدريد، والتي كانت تعتمد على رغبة اللاعب في البقاء بإسبانيا، مما يحول الموقف إلى معركة كسر عظم حقيقية بين بيريز والمدرب الجديد ماريسكا لحسم توقيع الجوهرة الإسبانية الشابة. رأيي الشخصي دخول مانشستر سيتي على خط المفاوضات لضم غافي غيرا يعقد المأمورية كثيرا على ريال مدريد. المدرب الجديد يمتلك الجاذبية الفنية والقدرة المالية الفورية، وعلى فلورنتينو بيريز أن يتحرك بسرعة ويستغل نفوذه التاريخي داخل الليغا لحسم الصفقة سريعا قبل أن تطير الجوهرة الإسبانية نحو إنجلترا. نختتم نشرتنا في معسكر المنتخب الإسباني المتواجد في المونديال، حيث يعيش المدرب لويس دي لافوينتي حالة من التخبط الفني المقلق. وفقا لما كشفته التقارير الصادرة اليوم، يعاني دي لافوينتي من حيرة شديدة وقاتلة بشأن مركزين حساسين في التشكيلة الأساسية قبل مواجهة منتخب النمسا الحاسمة في المونديال. المدرب استقر على استبعاد أحد نجوم إسبانيا البارزين من الحسابات الفنية بسبب تراجع مردوده البدني، لكنه يجد صعوبة بالغة في المفاضلة بين الاعتماد على عناصر الخبرة أو منح الفرصة كاملا للمواهب الشابة الصاعدة في خط الوسط والجناح الأيمن. هذه الحيرة الفنية أثارت قلق الإعلام الإسباني، والذي يخشى أن يؤثر هذا التردد في جائزة الماتادور وعزيمته قبل الدخول في مباريات خروج المغلوب الإقصائية الصعبة التي لا تقبل أي هامش للخطأ التكتيكي. المعطيات المتسارعة من قلب المونديال تفرض على إدارة ريال مدريد الاستعداد لحقبة تكتيكية عاصفة جدا ومليئة بالتحديات الصعبة. التحركات الدبلوماسية الذكية من كيليان مبابي لضم أشرف حكيمي توضح النهج الإداري لنجوم الفريق، لكن أما توني كروس فوضع يده على الجرح النازف بعقلية الانتصار التي يفتقدها الكثيرون، وعلى الإدارة الملكية أن تستمع جيدا لدروس المونديال الحالية لحسم صفقات غافي غيرا وحكيمي، لأن الموسم القادم لن يرحم المترددين، ومورينيو يحتاج لكتيبة جاهزة بالكامل من المقاتلين لاستعادة العرش المحلي والقاري ومواجهة طموحات مانشستر سيتي وبرشلونة الشرسة. شاركونا في التعليقات، هل تؤيدون تدخل كيليان مبابي المباشر لحسم صفقة أشرف حكيمي، ومن ترونه البديل الأنسب لتعويض المدافع المصاب إيدر ميليتاو بعد توديعه للمونديال؟ ترقبوا في الفيديو للغد تفاصيل العرض المالي الرسمي الأول الذي سيرسله بيريز لإدارة باريس سان جيرمان لضم حكيمي. لا تنسوا الاشتراك في القناة لتفعيل الجرس وضغط زر الإعجاب لتصلكم نشراتنا أول بأول. شكرا لكم وإلى اللقاء.